ده البريكر بتاعي. معايا هنا ده دراع السوسته بتاع الشحن. هنا الاون والاوف. هنا الشاشه اللي بتظهر عليها القرايه بتاع التيار اللي داخل عندي على الجهاز زي ما احنا شايفين كده. ده السيتنج بتاعي، ده العداد. هنا هو عامل 40 مرة تشغيل اون اوف، دوت جاي من المصنع. هنا عندي ده زرار البلوك بتاعه، عندي الدراع بتاعي بحيث ان انا ادخله بالشكل دوت.